بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذه الحصة أعزائي التلاميذ سنتعرف على مماثلة قطعة بالنسبة لنقطة. كتذكير، في الحصة الماضية رأينا أن التماثل المركزي يحافظ على استقامة النقاط وعلى المسافة بين نقطتين. إذن مثال: لدينا A بقطعة و M نقطة خارج المستقيم AB. ننشئ القطعة A' B' مماثلة القطعة AB بالنسبة للنقطة M. إذن ننشئ القطعة AB. A B و M نقطة لا تنتمي إلى المستقيم، يعني أن النقاط A و B و M نقاط غير مستقيمة. ننشئ نصف المستقيم AM. ثم نأخذ الابتكار ونقيس المسافة AM تقايس المسافة M أبريم. نفس الطريقة أنشئ نصف مستقيم B' وأخذ البركار أو المسطرة وقيس المسافة B' هي نفسها المسافة M B'. في الأخير أنشئ القطعة A' B'. إذن نأخذ المسطرة ونقيس المسافة A' B'، ثم أقارنها مع المسافة AB. نلاحظ أن المسافة A' B' تقايس المسافة AB. لماذا؟ لأن التماثل المركزي يحافظ على المسافة بين نقطتين. ومنه نستنتج أن مماثلة قطعة بالنسبة لنقطة فهي قطعة تقايسها. من أجل هذا سننشئ A' و B' مماثلتي A و B على التوالي بالنسبة للنقطة M. سيكون لدينا A B تساوي A' B'. لماذا؟ لأن التماثل المركزي يحافظ على المسافة. ومنه نستنتج أن القطعتين A B و A' B' متقايستان. إذن نكتب الخاصية الثالثة. تقول مماثلة قطعة A B أو مماثلة قطعة بالنسبة لنقطة هي قطعة تقايسها.
نمر إلى الفقرة الموالية. نمر الآن إلى الفقرة الخامسة، مماثل مستقيم ونصف مستقيم بالنسبة لنقطة. مثال: D مستقيم و O نقطة لا تنتمي إليه. لننشئ D بريم مماثل مستقيم D بالنسبة للنقطة O. من أجل هذا سنأخذ نقطتين مختلفتين تنتميان إلى المستقيم D. إذن أولا ننشئ المستقيم D. نعلم أن المستقيم فهو مجموعة من النقط غير محدود. إذن نأخذ قلنا نقطة لا تنتمي إليه. نأخذ نقطتين على المستقيم D. ثم ننشئ مماثلتيهما بالنسبة للنقطة E. إذن سوف أنشئ مماثلتيهما بالنسبة للنقطة E. نأخذ البركار ونقيس هذه المسافة، هي نفسها هذه المسافة، وكذلك هذه المسافة هي نفسها هذه المسافة. ثم أنشئ مستقيما D بريم مع من هاتين النقطتين. D بريم. نلاحظ أن المستقيم D بريم يوازي المستقيم خاصية 4. مماثل المستقيم بالنسبة لنقطة هو مستقيم يوازي. مثال ثاني مماثل نصف مستقيم بالنسبة لنقطة. AB نصف مستقيم و A نقطة لا تنتمي إلى المستقيم AB. لننشئ نصف مستقيم A بريم B بريم مماثل AB بالنسبة لنقطة A. من أجل هذا سننشئ A بريم و B بريم مماثلتي A و B على التوالي بالنسبة للنقطة A. ماذا نعني على التوالي؟ يعني أن A بريم فهي مماثلة A و B بريم فهي مماثلة B بالنسبة للنقطة E. إذن ننشئ نصف مستقيم AB يعني المحدود من A غير محدود من B. و E نقطة
لا تنتمي إليه. ننشئ أ بريم مماثلة أ. ننشئ أ بريم مماثلة أ بالنسبة للنقطة A، وكذلك B بريم مماثلة B بالنسبة للنقطة A. نأخذ البركار، نقيس المسافة A هي نفسها مسافة A بريم، كذلك مسافة B هي مسافة A B بريم، مسافة A B بريم A بريم B بريم. إذن ننشئ المستقيم نصف مستقيم أ بريم B بريم، يعني محدود من جهة أ بريم وغير محدود من جهة B بريم. كما تلاحظون في الشكل خاصية 5. خاصية 5 مماثل نصف مستقيم أ B بالنسبة لنقطة O هو نصف مستقيم أ بريم B بريم، بحيث أ بريم و B بريم مماثلتي أ و B على التوالي بالنسبة للنقطة. إذن انتهت الحصة وشكرا.